السلام عليكم متابعينا، j'espère تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. Today في هذا الفيديو غادي نعاود نشارك معكم 65 landing page، 65 قالب تاع landing page او صفحات الهبوط، يمكن لك تعدل عليها كيف بغيتي. ها هي فوق 65 قالب، يمكن لك تعدل عليها كيف بغيتي حسب المنتج ديالك. وبالمناسبة كاينين بعض الأخوان من بغى يعدل على هاد landing page ما عطاتوش هاد الإمكانية. كاين اللي صيفط للمالك، المهم ماشي أنا هو المالك، ولكن تطلع ليه بحال التصوير ديالي بالله هذا هو المالك، وهي على العكس ماشي أنا هو المالك، واحد السيد آخر، وفهمتي ما كيحقش ليه يعدل عليها. والسبب اش؟ السبب هو خاصو يتوجه للقائمة ومن بعد يورك ثاني على القائمة وغتطلع ليه نسخ من صفحات الهبوط، غتطلع ليه عفوا غير نسخ أو copie، غادي يورك عليها وغادي تطلع هنا ليه في ال lien مباشرة edit، غادي يحق ليه يعدل على هاد صفحات الهبوط كيف ما بغا. والإشارة الخوت، هاد صفحات الهبوط كتناسب المنتجات ديال ال cosmétique، مثلا هذا منتج ديال ال cosmétique وحتى ديال ال gadget. بلاتي نقلبو على شي، ها هو طحنا فيه، هذا منتج ديال ال gadget. يعني هاد 65 landing page غادي تعلمك كيفاش تعدل على landing page، يعني راه غادي تساعد خصوصا المبتدئين ما كيعرفوش يقادو landing page. وتحياتي لكم، ما تنساوش abonner القناة وتسناونا في الفيديو الجاي ان شاء الله. تحياتي.